بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله تعالى شيئا. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا اللقاء المبارك أذكر لكم فضل أشهر الأول من ذي الهجة. أشهر الأول من ذي الهجة لها فضل عظيم ذكرها الله سبحانه وتعالى في كتابه حيث أقسم بها لعظمها. فقال الله عز من قائل: والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. كما قال المفسرون: وليال عشر هذا هي عشر ذي الهجة، وأما الشفع يوم النهر والوتر يوم عرفة. هكذا ذكر المفسرون رحمهم الله تعالى. وقد ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم فضلها، فقال صلى الله عليه وسلم في حديث رواه عبد الله بن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله فيها من هذه العشر، يعني عشر ذي الهجة. قال الصحابة رضوان الله عليهم: ولا الجهاد يا رسول الله؟ ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا من خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. وبلغن كنا yeroo gabaabduu tana keessatti wanti nu walii dabarsinu waa'ee sadarkaa bulii kurnyan duraa kan zulhijjaati. Buliin kurnyan duraa kan zulhijjaa sadarkaan isii guddaadha. Ayyaama gartee addunyaa gartee ayyaama sadarkaan isii tokkoffaa ayyaama duniyaatirraa jedhamtee ilaalamti. Akkuma hadiisaan biraa keessattuu dhufee jirutti jechaadha. yaa khayru ayyaami duniyaa jechuu jira. Caala ayyaama duniyaati. Ayyaamni bulii kana jecha. Kanaaf rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa qur'aan isaa keessatti ittiin kakate: walfajri walayaalin ashri washafci walwatri. Walayaalin ashri rabbi jedhu kuni bulii kurnyan zulhijjaa ta duraa tana, kama akka mufassirtoonni dubbatanitti akkasi. walayaalin ashri والوتر والشفع قويا نهري كيسي كيست أرجمو قويا عيدا، والوتر نمو قويا عرفاتي. كناف أيام من سن صدركان إسين قبضو صدركا قدارا. رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكجرا: ما من أيام إنتان أيام الرا العمل الصالح دلقان قارين إسي كيستي أحب إلى الله من هذه الأيام. رواية قري كيستي: ما من أيام العمل الصالح خير وأحب إلى الله جتشو تجرى. خيري كانته كان قرتي قرأ ربي تتس جالتمو دلقا أيام تنكيس قويا وان تنكيس دلقا نرى انجرتو وجد. صحابان رضوان الله عليهم ربين رحمة إساء رضا إساء مو إساء نرد هران قلاسو أكجر أني قافة: ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول ربي؟ جهاني كرا ربي كيست تهي كلمة ربي ألتاسس وفتهي اللي كامو إسلامما كيست زروا أغرتي فيتي أموتو دلو إساته اللي اتنكتاه دلقا قويا كان كيس دلقا نتي جنان. قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله
بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء نما لبو إساتي نسبه دنيا إساتي نسبه لبو نسال لي أجت شهيدة تاتي دنيا نسال لي أجت أموتو كرا ربي كيستي أمته متكانو هندي بإنتو نما دلقا قويا كان كيس دلقتك التهملي والنمان تكا دلقا قويا كان كيس دلقنتي ونك التاتا هنجرتو يد الرسول صلى الله عليه وسلم كنافو بلوان كينا نمني أغرتي مسلمة هي أيامتنا كيست قوس عبادة هندمتو شاغلون أيامتنا فرصاتنا سامتشون قراتي أموتو قرآناتين ذكريدان أغرتي أمس معروفتنا مجاجودان منكررنا مرورقودان صدقان صومان صلاتان كل عبادة ظاهرات في عبادة باطنة اللي هند إسي دلقودان ربي التريهاتشو برباچسا ربي نغرتي ورّا أيامتنا كيس دلقا غرتي ستنو كاليستو دلقي اتملكا هنمراه ربين هاتاسسو وانا غرتي دامسي غبابدون يرو غبابدو تنا كيستي ولي دامنو إسا كناف بوليوان كينا هندي كيسانو بكا جرتنت ربي نغرتي صدركا قويا كان كيسا غبروت إساتي قودو عبادة غرتي قويا كان كيسا غبروت إسا وافق ربين اسم مرايوها وافقو دبيك يا هاساك يا سمرت الآبا هجا لقاء براتي ولد بنتي وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته